خلال مباراة سهرة أمس خرج مناصرو الخضر عبر شوارع أغلب المدن الجزائرية للتعبير عن افتخارهم بأبطال شيخ المدربين ربح سعدان وأدائهم المميز في دورة أنغولا، خاصة المباراة الكبيرة أمام منتخب كوت ديفوار الذي كان المرشح الأول لنيل اللقب الإفريقي ال27. كما حي الأنصار الجهود التي بذلها الخضر لاقتطاع التأشيرة العربية الوحيدة لمونديال جنوب إفريقيا مع كبار الكرة المستديرة. على المجهودات اللي قدمتوهم وانتم رجال الجزائر ومازالكم صغار ومازالكم تزيدوا تلعبوا اكثر، والله غير تلعبوا مليح ونحبوكم كامل ونموتوا عليكم. وتحيا الجزائر ورانا معاكم ونعرفكم بالبحري بالصحراء رانا معاكم. الحكم ما كانش في المستوى. فريق كبير سيدي الزوم، ان شاء الله كما يقول لك يا شباب اليوم شمر وتحزم وسجل في التاريخ وبني صلح جديد. وهذه هي. وانا ملاح والحمد لله ونشكرهم ونشكروا السعاده. احنا بالنسبه لنا وشعب جزائري 48 ولايه راهم فرحونا ككل، وتشوف الجمهور كامل خرج وساندوا الفريق تاعهم والحمد لله يا ربي. هو انتو تيري في بالي الجالية الجزائرية أعربت أيضا عن مساندتها المطلقة للمنتخب الوطني وخرجت إلى الشوارع لتحتفل بالمشوار المشرف للخضر الذي أعاد للكرة الجزائرية أمجادها وهيبتها قاريا وعالميا، وعبروا عن تضامنهم مع رفاق القائد منصوري الذين لعبوا ضد منافسهم ولكن بقيادة حكم المباراة. هذه الصور من باريس، مارسيليا ولندن.
Demain, tout ce que je peux dire, c'est que l'arbitrage africain médiocre. On a toujours eu des problèmes avec l'arbitrage africain. On ne dit pas que l'équipe elle n'était pas bien parce que quand on reçoit un carton rouge, un penalty, après on prend un deuxième carton rouge et l'arbitre il a rajouté, il n'a pas calmé les choses. Franchement, tout le monde a vu que c'était pas vraiment logique. Je dis qu'ils ont très bien. Ils ont très bien joué l'équipe d'Algérie à 6. À 7, même à 7, ils ont très bien joué, qu'ils ont montré qu'on est là, qu'ils étaient là, qu'ils n'étaient pas touchés, même 4, pour moi, ils ont perdu 4-0, mais dans mon cœur, il y a toujours la victoire 1-0 à Khartoum. وانا تونسي ومصر عربيه والجزائر عربيه، لكنه فضل الكيب ناسيونال الجزائريه لانهم يلعبوا بروح رياضيه وبدم مرتفع ويلعبوا على الضرب. وهذا شيء يفرح الوطن العربي ويفرح خاصة شمال افريقيا، لانه نحن الجزائريين نحموهم بالروح وبالدم، لانهم ما عندهمش خلفيات، عندهم الا الهدف والانتصار. وكان أيضا من بين مناصري الخضر عائلة اللاعب حسن يبدأ بقرية ثورير سعدن بتيزي وزو. فرقتنا التلفزيونية انتقلت إلى هناك ونقلت لنا هذه الأجواء. قرية ثورير سعدن كباقي مناطق الوطن كانت في الموعد لمشاهدة مقابلة أشبال سعدان، المقابلة التي شارك فيها أحد أبنائها حسن يبدأ. الفرحة لا تضاهيها فرحة. العائلة اجتمعت وشاهدت المباراة بكل شغف. مغلي يحاول البحث عن الكرة والمنتخب الجزائري الكورية toute l'Algérie qui est sortie d'Europe, c'est une fierté, on n'a pas perdu. ماضي لكن صار الحد أكثر كبير ولا من الماتش. C'est ça très bien. C'est bon. Et vive l'Algérie toujours. رغم كل ما حدث في المباراة، خرج الجزائريون للتعبير عن مساندتهم المطلقة للخضر وامتنانهم